تعبتوا وزهقتوا من كتر الوقت اللي بتضيعوه عشان تختاروا الميك اب اللي انتوا عايزين تحطوه؟ دلوقتي في طريقة جديدة وحديثة جدا تختار لكم هي الميك اب. بصراحة ده ما كانش كلامي، انا سألت الذكاء الاصطناعي او ال AI ان هو يكتب لي مقدمة فيديو ليوتيوبر خلت ال AI او الذكاء الاصطناعي يختار لها الميك اب بتاعها. نسيت اقول لكم كمان ان الصورة بتاع الفيديو ده اللي هي من بره لو انتوا على اليوتيوب عملتها كمان باستخدام الذكاء الاصطناعي، فحبيت اقول لكم المعلومة دي. فده اللي هنعمله في فيديو النهاردة. انا امبارح قعدت اسأل بارد او الذكاء الاصطناعي بتاع جوجل ان انا عندي مناسبة وهلبس فيها كذا، وهو اللي يختار لي كل الميك اب بتاعي. فخلينا نبدأ ونشوف الذكاء الاصطناعي اختار لي ايه. طيب مبدئيا كده انا هحاول احط لكم سكرين شوت من الكونفرزيشن بتاعتي مع بارد او الذكاء الاصطناعي اللي هو بتاع جوجل. فانا في السؤال بقول له ان انا عندي مناسبة الاسبوع الجاي وان انا هلبس فستان ذهبي بيلمع، عايزاك ترشح لي فول فيس اوف ميك اب او ميك اب للوش كله، وكمان تقول لي ايه الالوان اللي المفروض اعملها في الميك اب لوك ده. فزي ما انتم شايفين من السكرين شوت هو ما شاء الله يعني كتب لي كل حاجه في الميك اب، البرايمر، فاونديشن، كونسيلر، كله ما سابش فعلا حاجه، وكل حاجه كتب لي التفاصيل بتاعتها. يعني بيقول لي مثلا الفاونديشن تبقى جلوي، الكونسيلر مش عارف كذا، يعني كل حاجه كاتب تفاصيلها. طبعا ما قدرتش ان انا اقول له يرشح لي مثلا منتجات بعينها، لان انا طبعا مش متاح عندي كل المنتجات اللي على الانترنت، فكان ممكن يفضل يقول لي حاجات هي مش عندي، فكنت هضيع وقت والموضوع ما كانش مستاهل. فانا هاخد الريكومنديشنز او الترشيحات بتاعته دي وهعمل بيها لوك من الحاجات اللي هي عندي. بس خليني الاول اوريكم لون الفستان اللي انا بقول لكم عليه عشان تفهموا احنا شغالين على ايه بالظبط. طيب هو ده لون الفستان اللي انا بكلمكم عليه. هو زي ما انتم شايفين هو يعني مش ذهبي، هو اكتر كافيه اوليه كده، بس هو فيه شمر او لمعه كده يعني في القماشه بتاعته نفسها بتلمع. هحاول ان انا اكرييت لوك كده يليق على اللون، هو اكتر مايل للبرونزي اكتر من الذهبي، فهنعمل لوك لايق على ده. فخلينا نمشي خطوه خطوه كده نشوف الذكاء الاصطناعي قال لنا ايه وهنشوف. انا بصراحه ما بستخدمش برايمر، فحاسه ان انا مش هبقى عايزه ان انا استخدم برايمر، لان في العادي بتاعي ان انا بستخدم السكين كير بس، فاحنا ممكن نعدي حته البرايمر. خليني اقول لكم هو بيقول ان هو بيرشح لي هايدريتنج برايمر، فانا اللي ممكن اعمله واللي انا اكشلي ساعات بعمله لو حاسه ان انا وشي ناقص ترطيب، ان انا بستخدم هايدريتنج سبراي مش برايمر. يعني انا كده كده حاطه السكين كير بتاعي، بس عشان ازود الترطيب للبشره بستخدم هايدريتنج سبراي. ده سبراي ده من براند اسمها دومينيك كوزماتكس، ده كان كولابوريشن مع يوتيوبر اسمها جيدي ويدي، وبحب استخدمه قوي لان هو يعني خفيف وريحته حلوه كده وفعلا بيدي ترطيب للبشره. هو كاتب بقى فاونديشن وحاجات كده. انا هبدا بميك اب العين كالعاده، فهخش على حته الاي شادو، هعمل سيكشن للعين بس. فبيقول الاي شادو نستخدم اي شادو برايمر، وده كده كده ده اللي انا بعمله كل مره. وهو قايل ان الاي شادو برايمر بيساعد على ان الاي شادو يثبت مكانه وبيمنع التخطيط والكلام ده، وبيرشح لي ان انا اختار نيوترال شيد اللي هو يعني لون بشره. فانا بستخدم النارز اسمه tinted smudge proof eyeshadow base، ودي درجة ميديوم. وعشان ما ضيعش وقت الفيديو هعمل عين واحدة بس عشان الفيديو تقريبا هيبقى طويل شوية، فعشان اوفر وقت هعمل عين على الكاميرا وعين التانية اوف كاميرا، وبعد كده نكمل باقي الميك اب. اما بالنسبة للاي شادو بقى بيقولي ان انا اعمل سموكي لوك، وان انا استخدم في لون ذهبي وانوع الشيدز من فاتح لغامق. طيب انا عندي درجات ذهبي كتير، فانا جبت كذا اي شادو باليت كده عشان نختار. وزي ما انتم شايفين هو يعني على برونزي شويه، فاحنا ممكن نكريت حاجه فيها ذهبي فيها بني. فخلينا كده نشوف اوبشنز الاي شادو اللي انا جبتها وعلى اساسها بقى نختار الاي شادو. بس انا في دماغي حاجه معينه يبقى وينجد كده شويه، مش لازم ايلاينر ليكويد اسود، ممكن بالبني نعمله وينجد وسموكي في نفس الوقت. فخلينا نشوف. طيب مبدئيا اول باليت جت في دماغي هي الباليت دي بتاعت بيور كوزماتكس في كولابوريشن مع يوتيوبر اسمها رو بيوتي كريستي. كانوا عاملين الباليت دي هي ناحيتين، ناحيه ملونه كده وناحيه
نيوترال. فمثلا الشيد اللي تحت ده حاساه هيليق قوي على اللوك اللي انا عايزه اعمله. في ذهبي في النص، ده مش الذهبي المفضل بتاعي بس هو اوبشن من الاوبشنز. وكمان الشيدز البني دي عامه تبقى لذيذه قوي. حتى الشيد النيوترال ده ممكن نستخدمه في بلند. هو انا بعمل كده بنفض ايدي نستخدمه في ان احنا نبلند مثلا الوان او حتى لتنوير تحت عظمة الحاجة. في برضو باليت بتاعت اناستازيا دي اسمها امريزي، فيها برضو كذا شيدز بني I think فيها ذهبي برضو، بس البنيات اللي هي الفواتح دي تنفع لدرجات اللي هي الترانزيشن شيدز. وكمان في البني الغامق ده، وفي اسود برضو وبني غامق خالص. هنا في برضو الشيد البرونزي اللي فوق ده لازم احطه كده جنب الفستان واشوف هيليق عليه او هو شبهه بالظبط ولا لا. فدي برضو كلها اوبشنز. او حتى الشيد البرونزي اللي في الاخر خالص ده I think ان ده اقرب للفستان يعني، فبرضو ده اوبشن. يعني actually ممكن اكريت برونز عليه ذهبي كده ينور اكتر، فده اوبشن تاني. هي الباليت دي نزلت جليترز كتيرة قوي. والذهبي بقى اللي انا بحبه جدا في الباليت بتاعت هودا بيوتي اللي هي الميركوري ريتروجريد، اللي هو الشيد ده اللي تحت ده اسمه جولد جليتش، وبحبه جدا. يعني من الذهبيات اللي هي بتلمع كده وبحب لمعتها جدا. ممكن تبقى حلوة فوق اللون البرونز التاني اللي بقولكوا عليه. والباليت دي كلها اللي هي بتاعت كولر بوب جايباها عشان شيد واحد اللي هو السوبر شوك شادو. بحب دايما استخدمه كتوبر او يعني اي شادو كده سباركلي فوق اي اي شادو بحطه، لان هو البيس بتاعه شفاف فبيبقى يعني بيدي سباركل حلوة قوي بس من غير ما يغير لون الاي شادو. فانا جبت الباليت دي كلها عشان كده. بس فيها برضو حاجات فاتحة زي الشيمر ده ان احنا ممكن ننور بيه مثلا الانر كورنر. هنشوف اللوك هيروح فين عشان انا لسه ما عنديش اي فكرة، بس غالبا هعمل اللي انا بقول لكم عليه اللي هو هنستخدم الاول. انا حاسه ان كترانزيشن ده احسن، وممكن نفتحه بده شويه لان هو اقرب للون الفستان. انا هروح احطهم جنب الفستان واكرر ثانيه واحده. يعني مبدئيا اقتنعت ان انا استخدم المات شيدز من هنا اللي هما الاتنين دول، والشيمرز اللي هو البرونز الاخراني ده لايق قوي على الفستان. وبعدين ممكن بقى نغمق مثلا بالاسود او البني الغامق ده، بس ده يعني السموكينيس دي او درجة الغمقان هسيبها في الاخر خالص. بس هيبقى ده والذهبي بتاع الهدى بيوتي، وكمان فوقيهم خالص اسمه ايه بتاع السوبر شوك شادو بتاع كولر بوب. فانا هبدأ بالماتس اللي هي في الباليت دي، وهبدأ بالشيد اللي هي دي اسمها كوبر بوكسز. وبعمل له وينج كده علشان هو ده الشكل اللي انا عايزاه. هاخد اللون اللي تحته واخد فرشة اضيق شوية، هغمق شوية الكريس. هاخد نفس اللون الغامق تاني وابتدي اغمق شوية الاوتر كورنر كده. طيب انا هاخد دلوقتي اللون البرونزي اللي قلتلكوا عليه اللي هو في الباليت بتاعت اناستازيا اللي هو ده، وهاخده ايه بقى على نص العين كده. هحطه على نص عيني وهسيب مساحة يعني للانر كورنر احط فيها لون ذهبي. انا لسه مش عارفة هيبقى غامق قد ايه، عشان كده مش عارفة ازود اقلل من الحاجات الالوان المات ولا لا. فهبدأ ان انا احطه في نص عيني كده ونشوف شكله ايه، وبعد كده على اساسه نقرر هنعمل ايه في باقي اللوك. خليني اعمل لكم زوم ان شوية عشان تشوفوا من قريب. فده شكله سموكي بس محتاجة اغمق شوية الاوتر كورنر، محتاجة احط الذهبي اللي بتاع الهدى بيوتي، بجد هيفرق قوي في شكله. هوريكم دلوقتي حالا. هجرب اخد يعني فتفوتة صغيرة من البني الغامق ده في نفس الباليت، بس ربنا يسترها يعني النهاردة تجربة، فايه هنشوف اذا كانت غلطة كبيرة ولا لا.
هحط كده في الفرشة، يعني جبت فرشة بلندنج برضو بس صغيرة، هنزل منها زيادة شوية كتير وابتدي اغمق كده الطرف ده. انا ممكن اكتفي بهذا القدر من الغمقان ونشوف. هحط الذهبي بقى بتاع الهدى بيوتي، خلينا نشوف شكله ايه. وهبتدي احطه يعني في الانر كورنر وكمان شويه على البرونز اللي احنا حطيناه. لا مختلف يا جماعه والله، الفورمولا بتاعته حلوه قوي، هي اقرب للجليتر عن الشيمر يعني. حاول احطها كمان فوق البرونز لانها شكلها احلى. خلي البرونز على الطرف البراني بس. انا هكمل باقي الميك اب وبعد كده هقرر هعمل ايه في العين ونشوف اكشلي شكلها ايه في باقي اللوك، يعني شكل باقي اللوك عامل ازاي. فخليني اعمل العين التانية وبعد كده نرجع نكمل ونشوف الذكاء الاصطناعي يختار لي ايه. معلش انا جعانه. اوكي انا كده عملت العين التانية وده الاي لوك المبدئي. فخلينا نروح للفاونديشن نشوف هو قايل ايه على الفاونديشن. بيقول لي اختار فاونديشن ليها تغطيه متوسطه او خفيفه، وطبعا قايل انها لازم تكون لون بشرتي، وهو بيختار لي ان انا استخدم فاونديشن ليها فينش جلوي علشان يدي للبشره هيلثي جلو او لمعه صحيه. طبعا اول ما قريت كده عرفت اني فاونديشن على طول هستخدمها، وهي النارز لايت ريفلكتنج فاونديشن. انا كنت عملت عليها وير تيست وريفيو، هحط لكم اللينك بتاعه هنا على الشاشه وكمان في الديسكريبشن. فهبتدي احط الفاونديشن بالطريقه دي. انا هلخبط شويه في الترتيب اللي هو مديهوني لان انا بحب استخدم، يعني لما ببقى عايزه ميك اب بيثبت طول اليوم بحب استخدم حاجات كريمي فوقيها او ليكويد فوقيها حاجات باودر. هو مش قايل طبعا، وانا يعني بصراحه ما قلتلوش. في ناس يعني شفت فيديوهات لناس بتقعد بقى تسأله سبيسيفيك اسئلة يعني تفاصيلها كتير وكده. بصراحة انا كنت عايزة اعمل الفيديو بسرعة عشان ينزل الاسبوع ده، سألته كده وبس يعني ما دخلتش بقى في تفاصيل. قولولي لو انتوا حابين بقى فيديوهات فيها تفاصيل او كده، ممكن نعمل فيديو تاني الاسبوع الجاي. مش عارفة ليه الحتة دي مش باينة في السكرين شوت اللي انا جايباها، بس هو بيقول بما ان الفستان ذهبي او يعني فيه لمع وكده، فبيقول لي استخدم بلاش قليل بس برونزر كتير بحيث ان الافكت يبقى اكتر على البرونز او البرونزينس اللي في الوش. انا حاسه ان هو يعني واخد اللوك ده او الشرح ده مستوحى كده من جي لو او جينيفر لوبيز. لو انتوا عارفين الميك اب بتاعها بيبقى برونزي قوي بلاش قليل قوي، فانا هسمع كلامه واعمل كده. انا عندي كذا اوبشن للبرونزر الكريمي، بس هستخدم يعني عندي اللي هو الميك اب باي ماريو، بس ده يعني الشيد مش اورنجي شويه او مش برونزي قوي، بتاع فينتي بيوتي الكريم برونزر يعني على اورنج شويه. بصوا فرق الدرجات، ده نيوترال اكتر لكن ده يعني فيري وارم او دافي جدا. فانا ممكن ابدا بالماريو، فانا هستخدمه كايه برونز وفي نفس الوقت كونتور بحيث ان انا ادي ستراكشر او تحديد للوش. انا هقول لكم بقى، انا هاخد الكونتور بتاع الباتريك تا ده فيه كريم اللي هو الباليت اللي هي نص كريمي ونص باودر. ده باودر وممكن تستخدمها في الاخر، لكن اللي فوق ده بصوا الكونتور شيد ده قريب للجري زي كانه ظل يعني شادو قصدي، فممكن نستخدمه ككونتور كده هنا. ماشي، هو بيقول ان انا استخدم اي كونسيلر عشان اغطي حبوب مثلا او كده. بما ان الفاونديشن كانت الكفرج بتاعتها تمام، هنستخدم كونسيلر فاتح بقى للتنوير تحت العين، وده اللي هو قال عليه. هستخدم بتاع الميك اب فور ايفر، مش الكونسيلر المفضل بتاعي، مش نوت، بس افتح شويه وكفرج كويسه فهستخدمه. وهحاول احطه كده بالبافس بتاعت هدى بيوتي دي. ماشي، هو بقى بيقول ان عايز البلاش يبقى خفيف قوي قوي علشان البرونز هو اللي يبان. ممكن استخدم نفس البلاش ده بتاع ماريو، هو ده شيد يعني روزي كده شوية. هو بيقول بيتش او بينك. البينك اللي عندي بتاع ريال بيوتي فده تقيل ما هوش خفيف خالص، بس ممكن بالسفنجة كده نعمل تاتش خفيف بالماريو ده يبقى خفيف جدا. شايفين بيدي يعني a hint of color كده،
مش بلاش بالذات لما يتحط عليه باودر اولموست هيختفي انا عارفه. طيب بالنسبه للباودر هو بيقول ان انا استخدم باودر عشان اثبت الميك اب في مكانه، وبيرشح لي ترانسلوسنت باودر عشان ما تغيرش لون الميك اب اللي على وشي. انا الترانسلوسنت باودرز اللي عندي تقريبا خلصوا، فاقرب حاجه للترانسلوسنت او الشفافه يعني هي الهدى بيوتي باوند كيك، هي درجه قريبه قوي من لون بشرتي. بالنسبه للهايلايتر هو قايل ان انا استخدم هايلايتر ذهبي او شامبين. انا بحب الهايلايتر ده قوي من شارلوت تيلبري، ده اللي هو الجلو جلايد فيس اركتكت هايلايتر. انا بحبه قوي لان هو مش جليتري قوي بس في نفس الوقت بيدي جلو فظيع للبشره. شايفين بقى بيرجع كده الحياه للبشره تاني. يمكن هو كان عنده حق ان انا استخدم حاجه شامبين شويه، بس انا يعني بصراحه كسلت اقوم ادور على شامبين هايلايتر. انا عندي بس كسلت بصراحه. بس زي ما انتم شايفين الجلو خطير. هنا بقى انا ممكن ازود برونزر شويه فوق البلاش علشان يبقى اللوك برونزي اكتر زي ما هو بيقول. فهاخد البرونزر بتاع باتريك تا اللي هو الباودر ده. بقى في حاجه كمان هو عايزني اعملها هي الايلاينر. انا بقى مش عارفه اعمل ايلاينر ليكويد ولا لا، بس انا مش برجح ان انا اعمل لنفسي ايلاينر ليكويد بالذات لو عندي ايفنت. فانا هاخد اي شادو اسود واعمل بيه ايلاينر، وبعد كده هكمل باقي الاي لوك. وبالمناسبه انا عملت توتوريال او شرح كده بسيط ازاي نعمل ايلاينر بالاي شادو، وهحط لكم اللينك هنا بالذات لو انت عندك عيون مبطنه هيبقى الفيديو ده مفيد ليكي. فانا هاخد اللون الاسود اللي في الباليت بتاع انستازيا وهعمل بيه ايلاينر، وهسكيب الحته دي عشان التوتوريال كلها موجوده في الفيديو ده. فعشان الفيديو ده طول قوي انا حاسه كده والكاميرا قربت تقطع شحن. وهقول لكم كمان ممكن هعمل ايه. هاخد كحل اسود وهحطه جوه عينيا بما ان اللوك ده سموكي. هحط اللي هو النيكس بروفيشنال سلايد اون جلايد اون ستي اون ديفينتلي تيرن اون ووتر بروف ايلاينر. ده ايلاينر او كحل يعني اسود، هحطه في اللاش لاين يعني من جوه من فوق ومن تحت. وهحط ماسكارا. خلينا نشوف هو برضو قايل الماسكارا مش قايل حاجه، قال ان هي الماسكارا بتدي فوليوم وطول، فان انا استخدم حاجه ووتر بروف. انا مش بحب الووتر بروف قوي عشان بحس ان هو بيوقع الرموش. هحط ماسكارا عادي وهرجع لكم بقى نشوف قايل ايه على الليبستيك. طيب يا جماعه هي كانت غلطه كبيره ان انا اعمل الايلاينر ده بعد الفاونديشن لان انا بوظته خالص من هنا. مش عارفه شايفينه ولا لا، بس يعني عجبني فكرته. وزودت حته الكات اي اللي هنا دي، مش عارفه هتثبت ولا لا. بالنسبه للشفايف وهي اخر خطوه، بالمناسبه هو ما قالش حاجه على الحواجب فانا مليت حواجبي زي العادي. الليبستيك بقى كل اللي قاله ان انا استخدم يا اما احمر غامق يا اما بينك. معرفش ليه ما قالش نود، يعني النود ده مش اوبشن بالنسبه له. وان انا استخدم حاجه مات، وان المات ده عشان هيخلي شفايفي سموث. معرفش ازاي مات وسموث في نفس الوقت. وديفايند هو ما قالش اي حاجه على ليب لاينر عشان يدي الديفينيشن ده، بس انا يعني خلاص فهمت هو عايز ايه. فانا هجيب حاجه يعني بينك وليب لاينر عشان احدد بيه الشفايف. وده مات على فكره هوريكم ده، بس نحط الاول الليب لاينر. ده الميك اب فور ايفر ليب لاينر، ودي شيد اسمها ليميتلس براون. وانا هحدد بيه شفايفي بس هبلنده في شفايفي بحيث ما يبقاش هارش، يعني ما يبقاش ليب لاينر هارش قوي. شايفين ادى تحديد لذيذ قوي للشفايف وما عادش باين ان هو بني يعني تقيل زي الاول. ده الليبستيك يعني هو نود بينك، فانا مش عارفه بغش سنه ولا لا. ده براند اسمه ميلاني، مش عارفه اكيد شفتوا الليبستيك ده اونلاين في حته قبل كده. ده اسمه كولر فاتش ليبستيك والدرجه دي اسمها سيكريت. المفروض ان الشيد دي يعني دوب او بديل رخيص للبيلو توك بتاعت شارلوت تيلبري. هي بينك شويه فانا هغش ونعتبرها بينك بس هي نود في نفس الوقت. يعني انا غشه شويه انا عارفه بورد لو شاف هيزعل مني، بس حاول ابلندهم بقى هما الاتنين مع بعض كده. طبعا انا لو عليا كنت هحط ليب جلوس عشان انا ما بستحملش الليبستيك مات انيمور. معرفش ده سن ولا ايه، بس ده الفينش لوك اللي بورد اختارهولي. وانا يعني ايه حاولت اسمع كلامه في شويه حاجات، ومش عارفه بقى هل هو ده الميك اب اللي انا هعمله مع الفستان ده ولا لا. حاسه يعني ممكن اصغر الايلاينر شويه. عاجبني ان هو سموكي بس يعني مش عارفه هل هو ده اللي انا هعمله بالظبط يومها ولا لا. عاجبني فكره ان هو يبقى برونزي اكتر ما هو بلاشي، مع ان البلاش طالع موضه دلوقتي اكتر.
هجيب الفستان كده واحطه جنب اللوك ونشوف شكله، يعني شكل الالوان على بعض ايه، هل هيبقى لايق، هل البينك ده حلو ولا اختار حاجه نود اكتر ولا احط لبسك احمر زي ما هو قال لي. اهو يا جماعه تخيلوني لابسه الفستان كده، بس انا حاسه الميك اب هيليق طبعا، بس هل هو ده الميك اب اللي انا بقى هعمله فعلا يومها ولا لا؟ الله اعلم. بس كده اكتبوا لي رايكم في اللوك اللي الذكاء الاصطناعي اختاره لي. هل هتجربوا الموضوع ده ولا لا؟ كل اللي انتم محتاجينه لو عايزين تجربوا تخشوا على جوجل تكتبوا بارد، جوجل BARD، هكتب لكم الكلام على الشاشه هنا. اهم حاجه يكون عندكم اكونت جوجل. بس اكتبوا لي رايكم في الكومنتس، هل من رايكم كده هل احط نفس الميك اب ده بالظبط مع الفستان ده ولا اعمل حاجه تانية؟ اكتبوا لي اقتراحاتكم كده في الكومنتس، اخفف حاجه، اتقل حاجه، اغير لون حاجه او كده، ازود بلاش، اقلل برونزر. يعني اكتبوا لي كل اقتراحاتكم على الميك اب لوك ده مع الفستان اللي وريته لكم في الكومنت سيكشن داون بلو. تنسوش تعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، وكمان تعملوا لي سبسكرايب وتشغلوا النوتيفيكيشن بيل عشان يجيلكم نوتيفيكيشن كل ما انزل فيديو جديد. Thank you so much for watching and I'll see you in my next video. Bye.